مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم لكم واحد لابارتمون، المساحة ديالها 146 متر مربع، 146 متر كاري. ابارتمون ما شاء الله اونتيرمون رونوفلي، كلها تعاودات. سونتر فيل حمرية، الثمن ديالها جد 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 مناسب، بريني هو تري كونفونابل. معكم في التقديم اخوكم الادريسي. اللي مازال ما اشتركش معنا في القناه يكون بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. الوغ على بركه الله كنلقاو لاطواليت ديال لا ريسبسيون مع الفاسك في لونطري. فيها لي طواليت ديالها. هذه بالنسبه للونطري مباشره. لونطري عندنا كذلك قبل ما ندخل عندنا هنايا يعني واحد لونطري اللي كتدينا للكوزينه، باش نرجع للزاويه وتاخذوا معايا فكره. الكوزينه عندها جوج ديال الاتجاهات، دي زاكسي بالنسبه للكوزينه. الوغ عندنا هنايا صالون سيجور، صالون ماروكان، عندنا مفاجأة كبيرة بالنسبة حتى لا رونوفلاسيون ديال لي صال دو بان. الحماة حمرا تبارك الله، معاودين مزيان. ابارتمون جايه مقبله مشمشه. فوالا تلاحظوا معايا كوتي صالون سيجور. دابا غادي نحاول ندخل معكم الكوتي ديال الكوزينه، خليكم معايا. فوالا هادي لا كويزين، كوزينه تلاحظ معايا. كويزين اونكاستري ايكيبي، عندها جوج ديال المدخل او جوج المداخل، دو زاكسي. شوفوا معايا لي بلاكار، راه واحد لاركتيكتور فيها خطيره مشاهدينا الكرام. شاجه مودرن ديال الوقت. كويزين اللي جايه كاري، الفوغ بالنسبه الفوغ ديالو، بالنسبه للمسائل ديالها كامله كلها تعاودات. عندنا كذلك حتى البلاصه ديال الضو راه تعاودات. ابارتمون زوينه ما شاء الله. دابا غادي نحاول ناخذ معكم لي شومبر، سويت بارونتال و لي دو شومبر. خليكم معايا. هذه بروميير شومبر، الغرفه الاولى. مشاهدينا الكرام، قلالين لي زابارتمون اللي كنلقاوهم بهذه المساحه هذه وبهذا الديكوراسيون وبهذا الستيل دو في. يعني كتحس بها بحال ابارتمون كاينه في باغي ولا شي حاجه. يعني ابارتمون سونتر فيل حمريه. نشرح لكم مشاهدينا الكرام بالنسبه للموديفيكاسيون اللي دارت على الارضيه. سي دو باكي، هذا الباكي في الارض. لا بانتور مشاهدينا الكرام اولا الحيوط فيهم بابي بان، سي دو بابي بان، هذا بابي بان. لي بلاكار، الحويجات هادو راه مهمين كنحاول نشرحهم لك. وزائد ثاني حاجه مشاهدينا الكرام، البالكون كاين في الشومبر والشومبر جايه كاري. هادي دوزيام شومبر حتى هي نفس الموديفيكاسيون، الباكي والبابي بان.
Ça, vous êtes du métier et vous avez senti. الصال دو بان ديال لي شومبر. شوفوا معايا الصال دو بان. نتوما كتشوفوا معايا واحد الديزاين تبارك الله. هذا راه الزاج. هنايا خلاص سويت بارونتال. سويت بارونتال مشاهدينا الكرام بهج ما شاء الله. صراحة عجبني الديكور بزاف مشاهدينا الكرام. ابارتمون مقادة بالشهوة. سيدي باكي. والحمام ديال سويت بارونتال تا هو كبير ما شاء الله. لي طواليت انتيغري. شوفوا معايا لي طواليت انتيغري. الحمام ايوا هذا جديد لكم مشاهدينا الكرام. الثمن مشاهدينا الكرام تقاتلت معهم، تقاتلت مع لي بروبريتير، غنخليوها مشاهدينا الكرام ب 99 مليون. مولاها كان تيطلب 115. حاولت نتقاتل معاه باش نبط الثمن، ولكن مشاهدينا الكرام لابارتمون صراحة آخر ثمن ديالها 99. باش نكون معكم واقعي، ولكن صراحة تستاهل. شقة زوينة بزاف و سونتر فيل وبزاف الحويجات فيهم مجموعين. صراحة أنا صراحة عجبتني، ما عندي ما يتسالو. ليطاج مشاهدينا الكرام 7 ايطاج، كاينين تقريبا 8 أو 9 ديال الطبقات في العمارة. الكراج كاين، لاسانسور كاين، كلشي هو هذاك. هادشي اللي كاين بالنسبه للحلقه ديال اليوم مشاهدينا الكرام. ابارتمون المساحه ديالها 146 متر مربع، فيها 3 بياس صالون سيجور، 2 الحماحم وكوزينه اونكاستري ايكيبي، وحتى الكوزينه فيها 2 ديال المداخل. هادشي اللي كاين بالنسبه للحلقه ديال اليوم. كان معكم اخوكم التريسي. شقه زوينه صراحه مشاهدينا الكرام، شقه اللي هي زوينه بزاف. كان معكم اخوكم التريسي في التقديم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.